فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير وإلى الله المصير وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه
أو تبدوه يعلمه الله يعلمه الله أو تبدوه أو تبدوه يعلمه الله يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وما في الأرض وما في الأرض والله والله على كل كل شيء شيء قدير ويعلم ما في السماوات تجد يوم تجد كل نفس نفس ما عملت عملت من خير محضرا وما عملت عملت من سوء من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم والله غفور رحيم